السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ ماما مليكة. اليوم جبت لكم وصفة شهية اللي كل الناس بتحبها، كبير وصغير، اللي هي الفطير المشلتت المصري. إن شاء الله وصفة اليوم تنال إعجابكم، خليكم معي وتعالوا نشوف مع بعض المقادير وطريقة التحضير، وأتمنى لكم فرجة ممتعة. يلا تعالوا مع بعض نشوف المقادير تبعت وصفتنا اليوم. في عندي 4 كاسات من الطحين لكامل استعمالات. أنا قست بالكاسة هاي الكاسة المعيارية 4 كاسات، طبعا منخلتهم منخلين. وفي عندي معلقة صغيرة من الملح، وفي عندي معلقتين كبار من الزيت النباتي طبعا، ومية دافية. بس هذه هي كل الأشياء اللي بدنا نعجن فيها. تعالوا مع بعض نعجن عجينتنا بالإيد، مش محتاجين يعني نشغل العجانة، ما بتاخد معنا وقت. خليكم معي وتعالوا نعجن مع بعض. هلا نعمل حفرة، بنحط الملح تبعنا، الزيت، هلا مية دافية، ما نحط كتير، شوي شوي. هيا بعد ما التمت معانا العجين، هلا نبدأ احطها على الكاونتر. الكاونتر عندي نظيف. شفتوا العجينة لملمتها، ما بدها مية كتير، لا بدها تيجي ناشفة كتير ولا طرية كتير، بس نحاول نحط المية اللي تخلينا نجمع العجين. هلا لو بالعجانة بتعجنيها 5 دقايق، لو بإيدك بتاخد 8 دقايق. هلا بدنا نعجنها 8 دقايق وبورجيكم كيف شكلها. هي بعد ما عجنتها 8 دقايق، شايفين كيف صارت؟ شايفين؟ صارت طرية. هلا خلاص بكفيها. هلا بدي احطها ببول. هلا ندهن زيت البول تبعنا، ونحط العجينة تبعنا ندهن وشها. هلا بدنا نغطيها ونخليها ساعة. بعد ساعة بدي ارجع لكم وورجيكم كيف بدنا نساوي. هي عجينتنا بعد ما ارتاحت. طبعا انا قلت خليتها ساعة، خليتها اكثر من ساعة لانه اضطريت انا اطلع، وحطيتها بالثلاجة، قعدت تقريبا 6 ساعات بالثلاجة. هلا بدنا نقسم عجينتنا. طبعا انا لما طلعتها من الثلاجة خليتها نص ساعة برا على اساس انه لسه جامدة. شايفين كيف؟ هلا بدنا نقسم العجينة مع بعض 16 كورة وبعدين برجع لكم. هلا بدي ادير طحين الصينية تبعتي، وبعدين بدي اقطع لي 16 كورة، 2 متوسطات و14 قد بعض. هلا بدي اقطع الباقي وبرجع لكم. هي بعد ما قطعناهم 16 كورة، 2 كبار و14 صغار. هلا بدنا نغطيهم ونخليهم 10 دقايق. يعني الفطير صحيح باخد وقت، بس قد ما ريحتي العجين قد ما بيطلع بتفرد معاكي العجين بسهولة. هلا بدنا نغطيهم كمان 10 دقايق. هون بصحن دوبت سمنة حيوانية مع زيت نباتية، نص كاسة من السمنة ونص كاسة من الزيت النباتي. طبعا إذا ما بدكيش تستعملي السمنة فيكي تستبدليها بالزبدة، فيكي تذوبي زبدة، بس حاولي تتخلصي من الحليب اللي يكون فيها عشان تعطيكي نتيجة أحسن. خلينا ندهن مع بعض الصينية تبعتنا. أنا دهنتها هيها، حضرتها، دهنتها من هالخليط السمنة والزبدة. هي دهنت الحواف كلهم. هيا نحضرها ونحطها تكون جاهزة معانا. وهلا بدنا نبدأ نمد في العجينة تبعتنا بعد ما ريحتها
تقريبا اخذت معي، ريحتها 10 دقايق، يا إلها 10 دقايق مريحة. هلا بدنا نبدأ بأول كرة تبعتنا. بنحط طحين عشان ما تلزق معنا، وناخد الشوبك تبعنا ونمدها. هلا بدي احطها على الجنب ترتاح على بال ما اكمل 7 صغار، وبعدين برجع اورجيكم شو بدنا نسوي فيها. هلا بعد ما خلصنا 7 من الصغار وواحدة من الكبيرة، بدي اغطيهم ببلاستيك عشان ما ينشفوا، واخليهم يرتاحوا كمان 7 دقايق. يلا هلا خلونا نبدأ نمد العجينة تبعتنا. هي بعد ما خليتها ارتاحت، شايفين؟ نحاول اتخلص من الطحين اللي فيها ونبلش هيك، وبعدين نبدأ نحطها بالوسط ونمدها. شايفين كيف؟ يعني حاولي انك تمدي الطراف اكتر وتشديها. شايفين؟ شايفين هدول الطراف زي هيك بنشدهم شوي شوي. شايفين كيف لما ريحت العجينة صارت تمد معي؟ هلا بنمدها بصينية وبنشدها لبرا. هلا بدنا نحط عليها سمنة مع الزيت. هلا بدنا بعد ما حطينا اخر طبقة بدنا نقص هدول الاطراف لانهم خمال عشان ما يجي معنا الفطير هيك معجن. هلا بعد ما قصينا الجناب، هلا بدنا نجمعها هيك زي الضرب، ونعاود ونحط هذا على الجنب هذا. شايفين؟ هلا اذا حسيتوا من هون الجناب تبعها خمال بتقصيه. هاي شفتوا كيف عملتها زي المربى؟ هلا بنجمع لها الجناب كلهم على الكورنر هدول يتجمعوا، وبعدين نعملها زي الكرة وبنحطها بالصينية هيك. بدنا نريحها ربع ساعة. هلا بدي اجيب الاولى اللي عملتها معاكم، بدي امدها قدامكم وندخلها الفرن. هي اخذنا الفطيرة الاولى اللي خليناها ارتاحت مع بعض. هلا بنمدها، حاولي انك تمدي من الوسط عشان ما يضل خمير، يكون كلها قد بعض. شايفين كيف بتمد معي بسهولة؟ نحاول نمدها كلها مقاس بعض. هلا انا كنت سخنة الفرن على 480 درجة اللي هي الفahrenheit، فبدي ادخلها الفرن من تحت واشوفها لحد ما تتحمر. لما اشوفها تحمرت بطلعها فوق بتاخذ لون، بس ما بشغل عليها الشوايه على اساس ياخذ راحته بالستواي. طبعا انا كنت بحمي الفرن قبلها بربع ساعه. هلا بدي ادخلها الفرن وارجيكم اياه بعد ما اخلص. هي الفطيره تبعتنا بعد ما جهزت، اخذت ربع ساعه. بدي اورجيكم من تحت كيف شكلها، اذا بتبين لا. شايفين كيف شكلها؟ تحمرت من تحت معانا وهيك مقحمشة. هلا بدي اسوي الثانية وبعدين اورجيكم طريقة التقديم. اخذت معي ربع ساعة بالضبط. هي الفطير بعد ما جهز وخليته برد شوي. هلا بدي اقطع واحدة معاكم وارجيكم اياها من جوا كيف شكلها. طبعا الريحة ما اقولكم، يعني تمنيتكم تكونوا معي. طبعا هذا مقص المطبخ، سخنة لسه شوية. هذا هو الشكل تبعها، شايفين كيف مورقة شكلها، والريحة ما اقولكمش. هذا
شفتوا كيف بعد ما قطعته قدامكم؟ شايفين كيف مرة وكله مستوي؟ شايفين؟ زي ما قلت لكم طريقة تمشوا على الطريقة اللي أنا استعملتها. شايفين كيف مرة؟ وهذه هي وصفة اليوم، خلصت معنا. بنقدمها طبعا مع القشطة والعسل أو الجبنة زي ما بتحبوا. وهاي وصفة اليوم، إن شاء الله تعجبكم وتجربوها وتقولوا لي رأيكم. وشكرا على مشاهدتكم. لا تنسوني باللايك والاشتراك والشير مع الأصدقاء. وإذا كنتوا تشوفوا الفيديو لأول مرة لا تنسوا تشتركوا معي وتفعلوا الجرس عشان يجيكم كل جديد. وإن شاء الله إلى وصفة قادمة بإذن الله.